باب ما جاء في المريض والشيخ والشيخة والحامل والمرضع. أي أحكام هؤلاء؟ ما حكم المريض الذي لازمه المرض ومنعه من الصيام، مع التفسير الذي سيأتي في المريض، والشيخ الكبير والمرأة الكبيرة اللذان لا يستطيعان الصيام، وما حكم الحامل وحكم المرضع في الصيام. شريطة أن تكون المرضع مرضعة، والمرضعة هي التي يرضع الطفل ثديها، وليس كل صاحبة طفل يسمى مرضعة إذا كانت لا تباشر الإرضاع. عن أنس بن مالك الكعبي أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: إن الله عز وجل وضع عن المسافر الصوم. معنى وضع الصوم عنه أي أنه يؤخر حتى يعود من السفر، وليس معنى ذلك إسقاط الصيام عنه رأسا. وشطر الصلاة، أما شطر الصلاة فهو القصر. فرق بين الوضعين، بين وضع الصيام ووضع شطر الصلاة. وضع الصيام التأخير في حال السفر، أنه لا يصوم ولكنه يقضي في أيام أخرى. وأما شطر الصلاة فتسقط، أي بالنسبة للرباعية يسقط عنه صلاة ركعتين ويصلي ركعتين، كما لا يطالب بالسنن التابعة للفرائض عدا ركعتي الفجر. المسافر كما أن الله وضع عنه شطر الصلاة لا يصلي النوافل لا القبلية ولا البعدية في السفر عدا الوتر وركعتي الفجر. هكذا هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم. ووضع عن الحبلى والمرضع الصوم، أي التأخير بحيث يلزمهما القضاء فيما بعد، ولا يفهم من الوضع السقوط رأسا ولكن التأخير. رواه الخمسة وفي لفظ بعضهم وعن الحامل والمرضع المعنى واحد. وعن سلمة بن الأكوع قال: لما نزلت هذه الآية وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، كان من أراد أن يفطر ويفتدي، أي إن الوجوب وجوب الصيام كان جاء على تدرج. جاء النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة وهم لا يصومون إلا 3 أيام من كل شهر، هذا الصوم المعروف لديهم. فلما نزل وجوب الصيام في السنة الثانية من الهجرة شق عليهم أن يصوموا شهرا كاملا متتابعا، فرخص لهم في الاختيار. من أراد أن يصوم صام، ومن أراد أن يفطر فيفتي فعل ذلك، إلى أن نزل الوجوب النهائي أو الإلزام النهائي. وأما قوله تعالى: ثم أنزل الله فمن شهد منكم الشهر فليصم، هذا هو الذي نسخ ذلك الاختيار. وأما قوله ويفتدي حتى أنزلت التي بعدها فنسختها، رواه الجماعة، وهذا النسخ ليس محل اتفاق، ولكن لابن عباس رأي في هذا النسخ كما سيأتي. وفي حديث معاذ بنحو حديث سلمة وفيه ثم أنزل الله فمن شهد منكم الشهر فليصم، فأثبت الله صيامه على المقيم الصحيح
ورخص فيها للمريض والمسافر، وثبت الإطعام للكبير الذي لا يستطيع الصيام مختصر لأحمد وأبي داود. وهذا التفسير هو تفسير ابن عباس وغيره من مفسر الصحابة والتابعين، هكذا فهموا. وأن عطاء سمع ابن عباس يقرأ: وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. قال ابن عباس: ليست بمنسوخة، هي للشيخ الكبير والمرأة الكبيرة لا يستطيعان أن يصوما فيطعمان مكان كل يوم مسكينا. وعلى هذا يكون هذا تخصيصا وليس بنسخ، لأن النسخ رفع الحكم، ولكن بعض الأصوليين قد يسمون التخصيص نسخا، وإلا تخصيص الحكم بقوم دون قوم لا يسمى نسخا في اصطلاحهم، وإن كان يطلق بعضهم على هذا نسخا، ولكن هذا يسمى تخصيص. وعن عكرمة أن ابن عباس قال: أثبتت للحبلى والمرضع هذه الرخصة، رخصة الإطعام، أثبتت لهما. وقوله قول ابن عباس: والأسر على الذين لا يطيقون، بعضهم يقدر لا، يقول الآية فيها مجاز، وعلى الذين لا يطيقونه. وروي عن ابن عباس أنه كان يقرأ: وعلى الذين يطيقونه أي يكلفون ولا يستطيعون، وهي المناسب لآخر الكلام، كان يفسر يطيقون أي يتكلفون، على الذين يتكلفون ويتعبون من الصيام، بدون تقدير لا، لأن ما لا تقدير فيه خير مما فيه تقدير. ودعوى المجاز والتقدير لا يضطر إلى هذا إلا عند العجز عن التوجيه الصحيح. التوجيه هو ما وجه به عبد الله بن عباس على أن الصيام إنما يسقط عن الذين يتكلفون ولا يستطيعون استطاعة، أي لا يقدرون على الصيام إلا بتكلف شديد، كالشيخ الكبير والمرأة الكبيرة والحبلى والمرضع. هؤلاء هم الذين يطعمون ولا يصومون. اختلف في قدر إطعام المسكين، حيث لم يرد نص في تحديد المقدار، وإنما الذي ورد إطعام مسكين عن كل يوم. لذلك اختلفت آراء أهل العلم، منهم من يرى ساعا من أي قوت كان، ومنهم من يفرق بين البر وبين سائر الطعام، نصف ساع من بر وساع من جميع الأقوات. ومنهم من رأى نصف ساع من أي قوت ومدا، أي ربع ساع من البر. والقول الذي فيه الاحتياط: ساع لكل مسكين من أي طعام كان، برا أو غيره، هذا هو الأحوط. وفصل بعضهم بالنسبة للحبلى والمرضع بالنسبة لخوفهما، إن خافتا على أنفسهما عليهما الصيام دون الإطعام، أي عليهما القضاء دون الإطعام، هذا قول. والقول الثاني: إن خافتا على ولديهما، خافت المرضع على الولد والحبلى على الجنين دون الإطعام. ومنهم من أطلق ومنهم من فصل هذا التفصيل، وهي مسألة اجتهادية. وكما قلنا بالنسبة للمرضع لا بد من الانتباه لهذه النقطة. إذا كان الطفل يعيش على ما يسمى بالرضاعة، لا يرضع من ثدي أمه، هذه لا تستحق هذه الرخصة، أي لا تفطر، بل عليها أن تصوم، لأنها لا تخاف لا على ابنها ولا على نفسها،
بل لا تتضرر ولا تتعب